السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده على قناه مارفل تيم. معاكم حمدي عماد، وده فيديو تحليل الحلقه الثانيه من مسلسل ذا فالكون اند ذا وينتر سولجر. ويلا بينا نبدا على طول. في البدايه بندخل كده على حفله تقديم كابتن امريكا الجديد والعروض الموسيقيه وكده، وبتحصل مقابله مع برنامج جود مورنينج امريكا، ونشوف انجازات جون ووكر، وانه اول واحد في تاريخ امريكا يحصل على 3 ميداليات شرف وشارك في عمليات انقاذ رهائن. والحكومه عملت على جسمه فحوصات في معهد MIT اللي اتذكر كذا مره قبل كده في الافلام واخرهم اند جيم. المهم ان عنده قوه جسديه عاليه وذكاء وسرعه، وبيقول ان هو ما عندهوش معدات يستخدمها ولا عنده قوه خارقه، وبيشبه نفسه بستيف وبيقول ان عنده شجاعه زيه. وبعد كده نشوف باكي وهو مصدوم من اللي بيحصل ولسه قاعد على الارض زي الحلقه اللي فاتت، ده يدل انه لسه بيعاني من المشكلات اللي كانت عنده. ونروح لمقابله باكي لسام واعتراضه على تسليم الدرع للحكومه، بس سام بيقول له خلينا في المهم دلوقتي، ويعرفه على الفلاج سماشرز، وبيقول له انهم ممكن يكونوا حاجه من البيج 3 واللي هم فضائيين او روبوتات او سحرة. وبيقول له ان دول دايما بنحاربهم، بس لو ركزت في الكلام هتلاقي الفضائيين يقصد بيها زي ثانوس، الروبوتات اللي هم الترون، بس السحرة يقصد بيهم مين؟ مفيش مره كانوا بيحاربوا فيها سحرة. هل يقصد احداث واندا فيجن وتكون اخبار واندا واللي عملته انتشر وكده؟ يعني ممكن. ومشهد باكي مع فالكون على الطيارة وسام بيقول له ايه الخطة، قام فالكون نط من الطيارة. المشهد ده شبه مشهد افنجرز 1 لما توني ستارك وكاب كانوا على الطيارة مع لوكي، وثور خد لوكي ومشي، حصل نفس الحوار. بعد كده نشوف باكي وهو بيتسلل، وسام بيقول له على قعدتك في واكاندا خليتك تتسلل وكده وتبقى شبه بلاك بانثر، والمفروض يبقى اسمك وايت بانثر على كده. قام باكي رد قال له في الحقيقة وايت وولف، ودي تاني مرة نسمع فيها الاسم ده بعد انفينيتي وور. بعد كده هجوم سام وباكي على عربيات النقل، ونشوف سرعة باكي المشابهة لكاب بسبب الماست طبعا، ويطلع معمول لهم كمين، ويظهر اعضاء الفلاج سماشرز الثمانية، ويحصل الفايت، ونلاقي كاب الجديد بيتدخل مع السايد كيك بتاعه لامار هاسكنز، بس بيخلص الفايت بفوز الفلاج سماشرز وهروبهم بالادوية. ونشوف محاولة جون ووكر لضم فالكون وسام معاه عشان هيبقوا احسن من لما يبقوا اتنين بس، وباكي بيقول له مش معنى انك معاك الدرع تبقى كابتن امريكا. بيقول له هل انت نطيت قبل كده على قنبلة يدوية؟ ده طبعا بيشير لستيف في اول فيلم كابتن امريكا ذا فيرست افنجر، قال له ايوه 4 مرات قبل كده بس باستخدام خوذة مخصصة. وبيتكلموا على الناس اللي كانوا بيواجهوهم وانهم ممكن يبقوا حاجة من البيج 3 برضه، ده ممكن يدل ان المصطلح ده بقى شائع وكذا حد بيستخدمه. ونتعرف على لامار هاسكنز السايد كيك بتاع جون ووكر، واللي في الكوميكس كان المفروض هيحمل لقب باكي لكن رفض وقرر انه يطلق عليه باتل ستار. كمان كان له علاقة بهيورد ذا داك اللي ظهر في جزئين جارديانز اوف ذا جالاكسي وفي فيلم اند جيم، كانوا بيحاربوا جيوش زومبيز جايين من ارض تانية رقمها 12591. رجوع جماعة الفلاج سماشرز للملجأ مساعدة الناس ليهم عشان كانوا بيساعدوا الناس في فترة ما في ال5 سنين اللي فاتوا، وبيعرفوا ان شخصياتهم اتكشفت وبقوا مطلوبين للقبض عليهم. وبنعرف ان القائدة بتاعتهم اسمها كارل مورجان، في الكوميكس كان اسمه كار، كان واحد مش واحدة، وانه في حد بيهددهم بسبب انهم سرقوا حاجات منه. وبنعرف ان هدفهم عالم واحد بدون بلاد بدون حدود وشعب واحد. بعد كده نروح لباكي وسام ونعرف ان باكي عايز يرجع الدرع، وسام بيفكروا باللي حصل لهم اخر مره في سيفل وور لما استرجعوا حاجاتهم بدون موافقه الحكومه وانهم بقوا مجرمين. نروح بعد كده للمكان اللي باكي عايز يودي سام فيه، بس سام بيقابل طفل صغير كده، الولد بيسمي سام بلاك فالكون. حط خط وهنبقى نرجع تاني للمشهد ده. بيروحوا بعد كده للبيت، واللي باكي يعرف صاحبه من زمان، ويطلع صاحب البيت هو ايزيا برادلي او بلاك كابتن امريكا. ده بقى قصته في الكوميكس ان بعد كاب لما اتجمد في التلج وموت العالم مخترع المصل السوبر سولجر، بدأت الحكومة في عمل تجارب على الناس عشان تجرب كذا مصل، وجابوا 300 شخص كانوا في الجيش الامريكي وعملوا عليهم تجارب، وكان هو وكام واحد بس اللي التجارب نفعت عليهم، وبقوا يحاربوا في الحرب العالمية تانية وكلهم ماتوا ما عدا ايزيا، هو الوحيد اللي كان باقي. بعد كده خدوه وحبسوه لمدة 17 سنة، ده كان في الكوميكس، لكن المسلسل اتحبس 30 سنة. المهم علشان سرق لبس كان معمول لكاب قبل كده، في فترة السجن سحبوا منه دم كتير وعملوا عليه تجارب. وايزيا قبل ما ياخد المصل كان متجوز واحدة ومخلف منها بنت، لكن الحكومة قالت لهم انه مات، وكانوا واخدين عينات من جيناته وعملوا بيها طفل يبقى عنده السوبر سولجر سيرم، والطفل ده يعتبر ابنه بس هو ما يعرفش عنه اي حاجه، وكان اسمه جوسيا الحاج صديق. وبنشوف في نفس البيت الشاب الصغير ده واللي المفروض هو حفيد ايزيا واسمه إيلي برادلي. وفي مره حصلت حادثه في الكوميكس واضطر جده ايزيا انه ينقل له دم، وإيلي بيتنقل له قوته اليانج افنجرز، واللي في الغالب هيتقدموا قريب في الMCU. بعد ما خرجوا من البيت سام بيشد مع باكي بسبب ان ليه مفيش حد سمع عن ان في بطل خارق اسود عايش من
من زمان، والبوليس بيكبس عليهم وفاكرين ان فالكون بيضايق سام بسبب ان لون بشرتهم مختلف. ونرجع بقى لنقطة الولد اللي بيسمي سام بلاك فالكون، ان في كمية عنصرية محشورة في المسلسل بقت بشكل مستفز الصراحة، وبيقبضوا على باكي بسبب انه فوت ميعاد الجلسة العلاجية، وان بسبب الجلسة دي بقى حر. بعد كده لما نروح للاسم نشوف جون ووكر وتفاخره بالصلاحيات اللي بقت معاه، وانه لغى الجلسات العلاجية المقيد بيها باكي بعد كده علشان هو محتاجه في الشغل، لكن لازم ياخد الجلسة دلوقتي علشان يخرج. ونروح للجلسة ونشوف معاتبة باكي لسام بسبب تسليمه للدرع، وان كاب اداله الدرع ده لسبب وانه كان مؤمن بيه علشان كده اداهوله. ولو سام شايف ان ستيف كان غلطان يبقى كان غلطان كمان في تقدير باكي، لان ستيف كان الوحيد اللي مؤمن ان باكي مش غلطان، وكل الوقت ده هايدرا كانت بتتحكم فيه. وسام بيوعد الدكتوره انهم لما يخلصوا الشغل اللي وراهم مش هيشوفوا بعض تاني. ولما يخرجوا بيقابلوا جون ووكر ويقول لهم على المعلومات الجديده ومحاولته تاني انه يضمهم لصفه، لكن في الاخر بيقلبوا على بعض ونشوف الوش تاني لجون ووكر. بعد كده نروح للفلاج سماشرز ونقلهم لشحنات زي قبل كده، لكن بيهجم عليهم جماعه الباور بروكر، واللي في الكوميكس كان شغال معاهم مين بقى لو انت اتفرجت على الحلقه اللي فاتت؟ هو العالم كارل مالوس اللي عمل تجارب على واكين توريس. نفس العالم ده عمل تجارب على جون ووكر وباتل ستار واداهم مصل السوبر سولجر، واللي اكيد الباور بروكر هو السبب في ظهور الفلاج سماشرز، لكنهم تخلوا عنه. بس هنشوف في الحلقات الجايه، ما تسبقش الاحداث. ونرجع تاني لباكي وسام، وان الحل الوحيد علشان يعرفوا المصل اللي استخدموه الفلاج سماشرز جه منين، لازم يتكلموا مع حد عارف كل اسرار هايدرا. يطلع مين؟ ايوه هو بارون زيمو، وبيظهر وهو قاعد في السجن في مشهد سريع، وبتظهر جنبه شطرنج. ممكن ده يكون ريفرنس لماجنيتو وتشارلز من افلام اكس مين لما كانوا بيلعبوا شطرنج في سجن عند ماجنيتو. وبس كده، ده كل اللي لقيته في الحلقه. وتعليقي على الحلقه انها احسن من الاولى، لكن الواحد كان متوقع اكتر من كده. بس ان شاء الله اول ما زيمو هيظهر الدنيا هتظبط والمسلسل هيبقى احسن. بس كده، اشوفك الحلقه الجايه، سلام.